Thank you.
حرف فيه ده الفقر الطائي فيه حرف فيه ده السحبة للآخر وبعدين تطلعها وكل البرد عشان انت تبقى ترجع من العرب مية فيه لا شوفه شوفه يعني سحبة للآخر وضربه
شمس من وقت ده مش ولا فيها شمس طيب بس لا بس ده بقى ازاي يعني Thank you.
قفلت